مساء النور، كي مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ على خير وبخير. انا مزيانه كما تشوفوني، واخا كاينين شي كيلوات فيغ، ماشي مشكله. دابا غانا في la salle دابا يوميا، انا بديت نقتل في راسي في la salle. باينة اليوم ما تينيش بزاف صراحه، واخا فقت بكري. المهم انا اليوم ما عنديش الوقت وما ساليتش ومازال خصني نخرج دابا نتقدى شي حوايج، وقلت والله تنطلع عليهم نبسطهم واحد شوية باش ما تقولوش عاود نغبر. لا والله الا ما جيتش ندير الفيديو اليوم عاود غادي نمشي فيها تما بقيت. المهم قلت غادي نطلع على الاحباء ديالي، على الناس اللي تيبغيوني وداك الشيء، ولا الناس اللي ما تيحملونيش حتى هما نبسطهم واحد شويه. المهم voilà، غتنضحكوا صافي. Bueno، خصني نخرج، غادي يجيو عندي ان شاء الله الضياف نهار الثلاث. ما عرفتش اختكم راه من 6:30 الصباح وهي فايقه، ولاني ما بغيتش نوريكم وجهي مع 6 الصباح وقالوا والشعر داير. Voilà، قلت حتى انا نرتاح ونقاد حالتي شوية وداكشي. المهم كنت مع 6:30 الصباح، قضيت الشغل في الدار، شريت واحد الكتاب شحال ما قريناش، شريتو حسيت بلي بالي تيدقوني في راسي، بديت تنقرا اليوم عاد بديتو واحد شويه. خرجت للبالكو تنتامل زعما باش الذاكرة ديالي تنشط واحد شوي، وانا كانت الايجابيات الصراحة كانت. المهم انا غادي يجيو عندي ان شاء الله واحد الضياف من الاجانب ماشي مغاربه، غادي يجيو عندي نهار الثلاث ومشرطين عليا مع فايتين جايين عندي وداك الشيء، ودرت لهم الخروف في الفران. قال لك، قلت لهم باش بغيتو تاكلوا؟ قال لك والو غير الخروف. قلت لهم يلا ما علينا، تخلصوا نتوما، ما علينا، ضياف عزاز الصراحه. المهم شريت واحد كيلو ديال اللوز، والله ما عارفين واحد نقلب عليه، شريته البارح مع تماره والشقا وداك الشيء ما راكم عارفين. وبغيت ندير البريوات entonces دابا يلاه ساليت ارتاحيت واحد شوية النيت وهادي، ومشيت خرجت تقديت وجيت عاد كملت. عرفتي الحوايج شحال طويت وجبت حوايج الصف، عرفتي عندنا هنا الحراره. المهم وقلت والله واخا قبل ما نخرج غنوريكم كميميرتي واحد شوية وديك الساعة هادي. المهم غادي ندير اللوز يتسلق، بغينا يتسلق، نكب عليه الماء طايب، نخليه يدير، نطلع نبدل حوايجي ايوا باش نمشيو كنجيب التقديه الورقة وداك التخربيق. Bueno، انا ما بقيتش عاقلة اللوز فينا هو، والله ما بقيت عاقلة فين درتو. تعرفوا وليت تستريسا بزاف، قوت روينه، وليت العقل ديالي ما بقاش بلاصتو. ايوا انا شنو نقول لكم، درت مسالم كبيرة بالبارح شربتها داك النهار، من بعد صافي ما بقاش غنشرب. لا انا اللي فيا la faute، درت لك الحريره وانا نقلب على اللوز، ها ما عقلتش حالي فين درتو. Madre mía، كيلو ديال اللوز شريته، ماشي هو هذا، لا هذا الطحين. لا شنو هذاك؟ والله ما بقيت عارفه. المهم غادي نقلب على اللوز لحقاش دابا مع قدامكم ما غنبينش، ولكن ملي غادي نحبس الكاميرا نبدا نجبد، انا ولي مجعوره. ما نقلب على اللوز داكشي نجبدو ونرجع معكم. من الاحسن ما تشوفوش داك الوجه الاخر ديالي، sinon غادي تكرهوني ما تبقاوش تحملوا تشوفوني. غنقول لكم ما تضحكوا عليا. شوف قلبت هنا، درت الكرسي، قلبت كلشي، قلبت الثلاجة، قلبت الفران، قلبت كلشي كلشي كلشي، حتى واحد التقديه. السلام عليكم. شريت تقديه زعما ديال السفوف، نافع داكشي شريتو قبل غنبدا زعما باش ندير السفوف. وانا كنت مريضه اصلا صراحة، عيانه شوية. وشوفوا فين كاين، شوف والله ما خليت فين قلبت، طلعت قلبت كلشي، قلبتها الفوق، مشيت قلبتها في البيوت الاخرين، قلت ما بغا ندي تما بلا نقص ليا الشوف ولا ما نعرف، ولا نقص ليا العقل شي حاجة، نقص ليا ولا واقيلا خصنا راجل، خصني نتزوج. واقيلا المهم غادي نتسلق نطلع نلبس حوايجنا، وانا نلبس حوايجي انا ماشي نتوما، ونخليه واحد 10 دقائق ونحيدو من الماء. على ما شفنا اختكم راه ماشي cocinera، متعلمة. غندير غير نص كيلو لحقاش انا عيني كبيرة، تنبقى ندير دير دير في الاخر تنحصل. راه وليت تنحاول ندير غير شوية لحقاش تندير الماكلة بزاف، في الاخر تنصدق ملوحه كلشي مزبل. ندير غير نص كيلو باش يجي داكشي بنين اصلا. ميزان ديال عهد نوض تقعدوا نعبر زعما نكونوا عندي واحد اخر اوتوماتيك. ها voilà، هذا moderno، غير هو زعما جاي ديك الهيئة ديال عجبني شريته، جبت ديك الهيئة ديال داك الميزان. تعجبني داكشي اللي تيبقى في المغرب، نكذب عليكم. نشوف شحال هنا، جبتها لاصقه 500 غرام هي صافي. ندير داكشي حدا قدا باش ما يمشيش ليا الوقت ونصدق عكزانه مع اختكم. تطيب مرة في العام، تدير حلا وداكشي مرة في عام ولا في عامين، باش ما عرفتش ما نقدرش نلبس حوايجي، لحقاش ما نعرف واش نلحق الحوايج ولا ما نلحقهم. انني مصفصفه. تستريسيت بغيت، والله العظيم بغيت نتستريس بالزربه الزربه الزربه الزربه. هادي البيت خصني ندير في الثلاجة ولا واحد البلاصة ديال ما هادي. في الثلاجة، لحقاش عرفتي عندنا واحد الحرارة هنايا في مدريد، هذه واحد الحرارة ما نعاودلكمش. انا زعما باغا ندير ريجيم، مشيت البيض بزاف باش نبقى ناكل غير البيض، نبقى البيض. هذا اللوبيا باش نمشي للثلاجه عاود. المهم نديروها في الثلاجة، نحيد عليا تماره، ندير كلشي في الثلاجه، لحقاش دابا عرفتو مع الحرارة الحرارة الحراره. تعجبني ندير كلشي في الثلاجة لحقاش فيا الوسواس، الا خليت شي حاجة باغا تيجيب ليا الله راه ستخسر. والنيت اصلا كاين الصهد، ماشي زعما كذوب، اصلا عندنا واحد الصهد في مدريد. يا نتمنى يجي زوين. بغيوات غادي ندير لهم بغيوات واحد الشلاضه خفيفه، واحد الطبيصير، غندير بغيوات وشلاضه خفيفة وصافي. اللحم، شلاضه واللحم الماكلة، وبغيوات مع بغداتين، داكشي مغربي زعما. واخا ما عنديش الماء عندك شي كتسامش المغرب، لحقاش هنا كلشي غالي. هنا الحاجة تدير المغرب 100 درهم، هنا تدير 40 اورو 50 اورو، يعني 10000 ريال. ما تمشي المغرب منا vacances ومنا هادي. ماما نطلع نلبس حوايجي. المهم voilà، تتعرفوا واحد الحاجة، المهم ناخذ انا تالفه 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 تالفه، تنمشي بزاف لحقاش بغيت ندير كلشي، لحقاش غدا عندي الشغل بزاف واليوم عندي الشغل بزاف. نقول لكم واحد الحاجة، مشيت نقلب في حوايج ما نلبس، بغيت زعما نلبس شي حاجة زويونه، والله العظيم عندي واحد الصايه قلبت عليها دابا جبت كلشي، راه شو ظهري كله فازك عرقت، جبت عليها كلشي. هذيك الصايه اللي عندي تنلبسها غير منين تنغلط، سمعوني، تنلبسها غير منين تنغلط. اقسم بالله وقفت لي هنا هنا ما بغاتش تطلع هنايا، هي طويلة زوينة. انتم بغينا انا ما تعجبنيش نلبس حوايج قصار، وبالخصوص دابا في الزنقة وفي البحر بالي، واخا المشكل ماشي مشكلة في البلايص ديال البحر. وقفت لي والله لا عندها ركمه ما بغاتش تطلع، وجبتها من خزنتها، ما ديت ما جيت خزنتها وسط، حيت قبيلة انا قلت لكم جبت الحوايج وداكشي، خزنتها وسط المانيطه وقلبت البالز كاملين اللي خزنت فيهم الحوايج ديال الشتا، حوايج يعني الصوف بزاف، وما بغاتش تطلع. عرفتي كنت غادي نجبد عاود كلشي، قلت شوف خليني نشوف واحد السريول واخا عز عليا هو مازال جديد، واخا شلتو هادي، قلت بعدا هذاك الاستيك غيتجبد ليا. المهم غندير هادو لحقاش انا تقهر ديما تنسى السيكان وتنمشي تنبقى شري الميكات، الميكات عرفتي عند الدار كلها ميكات، الميكات ولاو هنايا ب 10 سنتيم درهم، هو ماشي ديال درهم غير صغير هنا. المهم الصاك فطرنا. شوفوا هذا انا شريت لينكس وشريت الجيكس، شحال قلبت عليه زعما والله الا العظيم عندي الهيستريس، شوف شحال نقلب على الجيكس، شريته في كاتالونيا باش حيت تنسى وليت تنسى، نكذب عليكم وليت تنسى. المهم نحل الكراج. بخير. غنمشي، ما نعرف واش نلحق ولا ما نلحقش الحوانت. المهم تنشوفوا ان شاء الله غدا sin falta، يعني مع عيد الام ما نشوفوا سليمه. قالت كتشري لي regalo، غادي تحل الاوتشا ديالها وداكشي. غدا نشوفوا ال surprise اللي كاينه. يلا حتى غدا ونتلاقاو ان شاء الله. خليوني بلاتي عليا بشوي بشوي، قلبي يسكت مع الغل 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 اخوتي الغل. المهم بشوية بشويه، المهم بشوية بشوية غادي نحل التيك توك وداكشي. معاك كنت سديتو، pero bueno، ماشي مشكله. المهم يلا صبحتكم على خير. نمشي. نسيت اللوز، خصني نحيدو من الماء. نمشي نحيد اللوز. bueno، غنخرج، مشيت ما رجع يا شي وقع لي. يلا بسلام عليكم، مسيكم على خير.